شنو باكر؟ انت ايش راح تسوي؟ ها؟ ايش راح تسوي باكر؟ ايش راح تسوي؟ باكر عندنا تصوير. شنو؟ عندنا مقلب راح نصوره، يمكن لو نروح شو يصير للمنصور. لو طلع على التلفزيون؟ ها؟ شو يصير لو طلع على التلفزيون؟ الله، تعرف شو يصير اذا طلعنا بالتلفزيون؟ تعرف شو يصير اذا انا طلعت بالتلفزيون؟ اوقف دا افكر بيها. بابا خطبه. هي ذيك. في مجتمعنا ظاهرة الشعوذة والسحر منتشرة جدا في العراق، حيث يقوم الدجال باستخراج الجن بعدة طرق، منها الشتم أو الضرب، وإذا كان مچلب الجني فيقوم له بالنعال. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام، انا عين. شلونك يمه؟ انا يمه. هذا المريض؟ ممكن تقوم عيني؟ انا مو مريض. اعطينا مجال. انا مو مريض، انا مو مريض. اعطينا جيب راسك. مو مريض، مو مريض. لا ابني، بس اعطينا مو مجال، مريض. هذا شغلي اعرفه. بس شوف الناس بيش. بس اشوف. اعوذ بالله، اعوذ بالله. ايش بيه شيخ؟ ابنك بيه مس عيوني. ها؟ بيه مس. ما ملبوس أنا ما هذا بيه جديد. مس. لا، حجية ملبوس. ها. تعال ابني، تعال ابني، حجية راح تشوفين شغلات. قومي قومي حجية، اعذريني. شو صار على الرجال؟ يا عيني وليدي، يا بي. لا تخافين يمه، لا تخافين عيني، لا تخافين. هاي الدقوة شو تسوي؟ اقول لك شيخنا خاف لاعبين بالضبط مالته هذا. او دس الدقمة غلط، دس الدقمة غلط. حجية لا، ما بي شيء عيني، ان شاء الله يرجع. خاف لاعبين بالضبط. لا. يا حجية ما بي شيء، ما حد واصلته. اطلع عيني، اطلع اطلع. ما اطلع، والله ما اطلع. من وين؟ والله ما اطلع. إيه، يحلف يحلف، هو يحلف. اطلع. اقول لك والله ما اطلع. اطلع عليك الله. والله ما اطلع. اطلع عليك الله. والله ما اطلع. بس شوف العالم برا الناس. والله العظيم. شكو باقي اول شولح. العباس ما اطلع. لكن شولح شكو باقي يمه. والكعبة ما اطلع. بس باع العالم اللي برا. اطلع. اقول لك ما اطلع. اطلع. خبر جماعة عليك. يا عيني يا خبر بي. جماعة. يبا لا تخافين يبا. اولف عيني، بس اولف. تطلع لو لا؟ اقول لك ما اطلع، شو تسوي سوي. مو راح اسوي شيء، اديك اطلع. اقول لك ما اطلع. اطلع، لا تطلع. يا عيني يا وليدي، يا وليدي، بس بسم الله ما اطلع. اقول لك ما اطلع، اقول لك ما اطلع، اقول لك ما اطلع. مساء الخير حبايبي المشاهدين متابعين قناة يوميات واحد عراقي، أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة، وجديدة بمعنى جديدة كليا ومختلفة عن الحلقات السابقة. الحلقة تتضمن برامج أو ضيوف شعراء، هم كوميديين وشعراء. أولا خلينا نستقبل ونرحب أنا وياكم بالشاعر والفنان الكوميدي المتألق علي شاكر صاحب قناة يوميات واحد عراقي. خلونا نرحب بالضيف، او اهلا وسهلا بك علاوي حبيبي. حبيبي، هذا نورك ونور كل الحضور. فدوى عمرك. معود مديش مفرد. خلونا نرحب بالضيف الاخر، ضيف مليء بالشعر والكوميديا والاحساس بنفس الوقت، الضيف طه البغدادي. اهلا وسهلا بك حبيبي طه، نورتنا. حبيبي تشياي؟ لا حبيبي، وين الاسماء؟ وياك يعني. اهلا اهلا وسهلا بكم اعزائي المشاهدين. إيه، احنا لا حبيبي، وما تحقق نورت قلبي. حبيبي حبيبي طه، تسلم. بس جلالتك خلينا نجيب. حبايبي المشاهدين، بعد ما رحبنا بالضيوف الكرام، خلونا نسمع شعر، مثل ما قلنا لكم، ونسمع قصيدة من الشاعر المتألق علي شاكر. حبيبي تفضل. حبيبي، تسلم تسلم لي. ايوه. نورت الميدان لا. حبيبي تسلم، من نور الميدان من قاعد يعني. سوق هرج. لا مو يلا. سوق هرج، بس دا احكي لك عن الميدان شوي. إيه. تحبون غزل؟ ها؟ غزل؟ لا، احب اسمر. اسمر؟ إيه. حلو، اسمر. يقول له اسمر والعيون وساع خبلتني. الله. اسمر والعيون كبار دمرتني. الله. حبيتك حبيتك يا اخي، اني حبيتك. اكو واحد عنده اعتراض؟ اني انسان حبيتك. تعترض انت؟ تعترض؟ لا، ما اعترض، لا حق. ما يعترض. اني انسان حبيته وهويته وربيته، وحتى اشتريت له حليب وبلدف يا اخي. هذا طفل وشغل. حليب. إيه والله، انا نزلت اقول لك طفل وشاعر. وخليته وسط القلب ربيته. الله. ون. لك وين حبيبي؟ اشكركم اشكركم كلش. حبيت فاليتك المخططة. الله على فؤادي. علي احس بيه نبض. بروحي. الله خبر. ولو ما عبد الله يقدم ما كان بجروحي. الله الله، شنو الشيء هذا؟ اول شيء يمكن جسمك اشعر جسمي. خلتني ليش تخون؟ خلتني ليش تخون؟ ليش تخونه؟ ليش؟ دمرتني، عذبتني، دجيتني بالسكين، لكاني واحد مسكين. الله. خنقتني، شنقتني، عذبتني، ثم دمرتني. الله. ثم احس قاعد بسجن مشع. ثم دمرتني. ابو غريب هذا الشيء. جرحتني بموسى عمل. ليش يا اخي موسى عمل؟ مو موسى الحلاق يعني بسرعة ليه؟ ماكو غاز. إيه. ماكو غاز. ماكو غاز. ماكو غاز. ماكو غاز. ماكو غاز. اعزائي المستمعين، رجعنا وياكم بعد الفاصل. المستمعين شنو؟ المشاهدين، حبايب المشاهدين. راديو أو مو راديو؟ يلا مو مشكلة، حبايب المشاهدين رجعنا وياكم بعد الفاصل واسفين طبعا عن اللخبطة اللي صارت. خلونا نسمع قصيدة من نعم، او بالاول خلينا ناخذ يلا اتصال. وقته بس اريد افتح مو دوري. يلا مو مشكلة. الو تفضل. انا نعم نسمعك عزيزي. بس لحظة حبيبي. وعليكم السلام قلبي. شلون اخوي؟ الله يسلمك، الله يخليك، الله يعزك. شلونك بعد؟ والله الحمد لله ماشي. الاهل شلونهم؟ حبيبي الحمد لله ماشي الحال. تعجب التعجب. تعجب طالب. انا اسف عيني اسف. حبيبي. تحياتي الشعراء وياك استاذ علي. حبيبي، حبيبي. هذا الشمعة قلبي. مقدم من دور البرنامج. حبيبي. صوتك مال كافز كذا يلا طب. اسف والله خاطرت وياك. لا لا. اخوي بس وطي لي صوت التلفزيون. لا، بس علي. وطيه وطيه. وطيه بس وطيه، ما قاعد اسمع. علي انا ما قاعد اسمع هسه علي. يا اخي اذا اسمع والله اذا سطرني سطر. مو هسه وطيه. الولد يعني داخل. اخوي بس وطيه. وينك؟ ما حد تاي واحد؟ ايه حبيبي ايه. اسف حبيبي. بس لحظة. وينك؟ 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 لقيتك بس انت ما موجود. الله. لقيتك طالع ويا الحب. اي هو طلع اكيد. بس احب انوه شغله، يا ريت ما حد يقول لي عندي مستعجل وشعر طويل. مو مشكلة حبيبي، هذا يدل على تواضعك طبعا. شاعر كبير انت. وينك؟ ان شاء الله. وينك؟ وينك ماكو. اجيتك وانت ما موجود. الله. كنت طالع ويا الحب. وين الحب؟ ويا الحب. وين الحب؟ رايح ويا الحب عايفني واني على النار اتقلب. ادري يعني ايش يعني وديته يعني ودلته. اخوي رجاك لا تستهزئ. يلا يلا حبيبي. رجاك. اسفين احنا حبيبي. كمل كمل كمل، صح لسانك حبيبي. عايفني اتقلب على النار. يلا. شفتك ذاك اليوم ويا غيري. طلع غيري جاي وياك. يعني بالتاكسي لو بسيارة؟ لا هو طلع هو ما خايني. طلع غيري هو اللي ماخذه. الله. الله. يعني هنا تسكن العورات. والله راح ابكي. نسمعك. حبيبي عبد الله حزين. الظاهر شاعرنا قام لا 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 اخويا، انا اقول لك شغله، اللي خانك يفتهم، صدقني يفتهم. والله يفتهم. والله يفتهم ولا تبكي. حبايبي المشاهدين، هذا ما يسع في وقت البرنامج، ان شاء الله نلتقيكم بحلقات اخرى. يا حلقات اذا واخذ الحلقة كلها. طيب انا ما اخذت الحلقة، المقدمة اخذ نص البرنامج. يا نص البرنامج، يعني انا جايك من غير محافظة. انا جايك من غير محافظة. يا محافظة شو من محافظة الجبل. انت متنبي يعني؟ ايه موجود في محافظة. انت متنبي انت؟ انا انا حسام الرسام اعظم شاعر في العراق، حسام الرسام اعظم شاعر في العراق ذات المتنبي. لا انا كاتب اعظم واحد. لا وامريكي. من هو امريكي ما تقربت. انت لا تتجاوز. ميسي كاتب لعنه، ميسي كاتب الاشعار. امريكا. ايه وحتى ميسي مو امريكا، ميسي برتغالي، انتبهت له لا؟ برتغالي كريستيانو رونالدو. بالعراق، بالعراق حبيبي يلعب. انت كلب، انت كلب، لا يتجاوز علي كلب هذا، لا يتجاوز، لا يتجاوز علي هذا حيوان، لا يتجاوز، لا يتجاوز علي، لا.